السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وافضل حال يا رب ان شاء الله دايما. وحشتوني خالص خالص من الفيديو اللي فات. تيجي نشوف النهارده هنعمل اكلة بسيطة كده خفيفة سهلة سريعة وموفرة في نفس الوقت. شوية بطاطس كده في السريع، تقطعيهم بالشكل ده، تنزلي بهم في شوية مية قليلين زي ما شايفة كمية البطاطس لكمية المية. شوية ملح، مننساش نصلي على الرسول اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. في بداية الفيديو كده ودايما دايما انت بتشتغلي في المطبخ تسمي الله وتصلي على الرسول عشان الاكل يكون معاكي فيه بركة كده وطعمه جميل. كده البطاطس كانت استوت معنا، نهرسها كده بشكل جميل. تهرسيها كده بشوكة، تهرسيها بكوباية، تهرسيها بأي حاجة متوفرة معاكي زي الفل، كلها هيشتغل إن شاء الله. لايك وشير كده للقناة، وما تنسيش تفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد إن شاء الله. كده أنا كنت بهرسها بالمهرسة كده زيادة تأكيد إن هي تكون ناعمة. أهم حاجة تكون ناعمة معاكي البطاطس في الوصفة دي، مش عايزين تكون فيها أي خشونة كده أو أي تكتلات. وأهم حاجة برضو تكون مسلوقة معاكي تمام مش تطلع معاكي بالشكل ده كريمي. انا كده كنت صفيت منها ميه، كنت خليت الميه اتبخرت منها خالص، يعني تقريبا كده فضلت فيها شويه بسيطه وصفيتها. نيجي مع بعض نعمل العجينه كده منه البطاطس كده تكون تهدى شويه وتبرد. ادي كوبايه لبن دافي. عجينه العيش الشامي ده تطلع معاك مظبوطه مظبوطه ان شاء الله. كوبايه لبن دافي. هتجيبي معلقه كبيره سكر، معلقه كبيره خميره فوريه. اهم حاجه تكون متاكده ان الخميره الفوريه كده تمام وشغاله معاكي. هتعملي لها اختبار، هنعمل الاختبار ازاي. هتحطيها في شويه ميه، الخميره كده في شويه ميه وسكر، ميه دافيه كده، وتسيبيها. لقيتها فارت معاكي كده وعملت رغوه من فوق كده على الوش، عارف ان الخميره بتاعتك شغاله وزي الفل، وتوكل على الله واشتغلي بيها زي الفل معاكي. لو لقيتيها لا مش تمام، يستحسن تغيري نوع الخميره او تجيبي حاجه تانية غيرها. بس كده ونقلب المكونات مع بعض، ونجيب الدقيق كده انا كنت نخلاه. اي دقيقه عندك اشتغلي بيه مش هتفرق في الوصفه دي. بس كده ونعجن، تعجنيها بايدك كده. تقريبا انا واخده معايا سوائل تقريبا كده كوبايتين، كوبايتين ونص على حسب الدقيق بتاعك طبعا، ده يرجع لي. هنشوف شكل العجينه في الاخر كده هيبقى معانا ازاي. انا كده زودت شويه ميه، كانت العجينه كده ما فيهاش ميه كتير، فحطيت لها شويه ميه كده عشان تتلم معانا كده بسرعه. الله يكفينا يا جماعه، الله يكفينا العيش الحلو ده يا جماعه. هتشوفوا العيش كده وجماله وريحته كده في البيت، حاجه كده بسم الله ما شاء الله، تحفه كده جميله جدا. بصي كده العجينه كانت خلصت معانا. اهم حاجه توصليها للقوام ده، شايفه عجينه طريه مش بتلزق كده في اليد ومظبوطه معاكي، شايفه بصي. هو عايزين نوصل للمرحله دي تمام. وهتسيبيها وتغطيها كده، تسيبيها لحد لما تخمر معاكي. ده طبعا يرجع ان هو ايه على حسب الجو بتاعك. نرجع للبطاطس. بطاطس هنعمل فيها كده كده ايه، اختراع جديد، حاجه كده فاخر من الاخر. تيجي نشوف هنعمل فيها ايه. بصي يا ست الكل، هتجيبي معاكي ايه، معلقتين نشا كبار، معلقه كده تكون هرميه كده مليانه، معلقتين. هتجيبي بابريكا، هتجيبي فلفل اسود، الفلفل الاسود معلقه صغيره، البابريكا معلقه كبيره. طبعا احنا حاطين الملح، تدوقيها لو كان ناقصه ملح تحطي لها ملح تاني. تمام. ويا سلام يا سلام لو شويه بقدونس كده، بس مش الاعواد، الورق. في الوصفه دي هتطلع معاكي حكايه حكايه حكايه. انا الصراحه ما دورت على البقدونس ما لقيتش، فخلاص استغنيت عنه، يعني مش هتوقف عليه. بس الصراحه يعني هو البقدونس هيطلع فيها جميل جدا. بصي كده عجنتها كده ورجع، بصي بقت ازاي، شايفه ازاي، حاجه كده زي الصلصال بقت معاكي. تشكليها بشكل مثلث، زي ما شايفه كده. بصي من الجنب كده ومن الجنب كده تشكليه على شكل مثلث، وتسويها كويس. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. هتقطعيها بالسكينه كده قطعه كده، يعني تقريبا سمكها كده اتنين سنتي، 2.5 كده، حاجه كده تكون مظبوطه معاكي، او على حسب انت حباها تكون ازاي. بس هو ده افضل مقاس ليها، يعني شايفه القطعه ازاي بتتقطع معاكي زي الفل، زي السكينه في الحلاوه. امشي على المقادير صح تطلع معاك الحاجه مظبوطه صح ان شاء الله. هنا جبت بقسماط، البقسماط ده ساده ما فيهوش اي توابل. حطيت عليه معلقه صغيره
توابل البطاطس اللي هي برشها على البطاطس دي، ومعلقة كبيرة، معلقة برضو صغيرة كده بابريكا، فلفل اسود وملح. وكنت حطيت فوق البيضة برضو بابريكا عشان تاخد معاك اللون كده الذهبي بشكلها جميل كده، في لما تحمريها في القلية كده تطلع معاكي مظبوطة. تنزلي طبعا احنا البانيه معروف بيض بقسماط، بس دي ما فيهاش دقيق، دي من بيض بقسماط عادي. لو حابة تخففي البيض كده تخففيه بشوية لبن، يطلع برضو معاكي مظبوط. بصي كده، ومن جميع جنب كده تخلي البقسماط فيها كده يغلفها تمام. هنعمل الكمية كلها كده. بصي كده كنت خلصت الكمية كلها، وروح بقى نقليهم. ياخد معاكي كده اللون الذهبي الحلو وتطلعيهم. طبعا انا صورتش القلية يعني استهميت بالعيش اكتر، ان انا كده كده هتقليهم فيهمش افتكاسات ولا حاجة. ادي العجينة كده كانت خمرت معانا وزي الفل. ترشي شوية دقيق كده. انا من كانت العجينة كده بتخمر، غسلت شوية المواعين اللي هناك اللي جايبينهم كده على جنب. انا دايما بغسل المواعين وفرشه لهم كده قماشه ويصفوا عليها، وبعد شويه كده ما ينشفوا كويس نحطهم في الظرف بتاعه المطبخ. تلم العجينه كده بايدك، هتقطعيها، هتجيبي صينيه كده ترشي فيها شويه دقيق، هتقطعي فيها ايه، كور كده، كور على قد حجم الرغيف اللي انت عايزاه، تطلع معاكي مظبوطه ان شاء الله. حبه رغيف كبير كبر الكوره، حبه رغيف صغير اعملي زي ما انا كده عامله بالظبط. العيش ده طعمه جميل جدا، وكان حكايه في السندوتشات، هيمشي معاكي في كفته، هيمشي معاكي في ستريبس، هيمشي معاكي في اي حاجه، في جبنه، في بطيخ كده، جميل جدا. العيش ده ماشي مع كله. بس كده، بس كده كنا ايه، سيبنا العجينه كده 10 دقايق، بعد ما قطعناها سيبناها 10 دقايق ترتاح. تمام، خدي بالك انت في الحتت دي، التخمير كده مهم. لو ما خمرتش معاكي بالمظبوط، والوقت لو زادت خمورها مش هترفع معاكي، لو اقل مش هترفع معاكي، ويخمر الرغيف ويفتح كده في النص كده، ويبقى يتحشي كده. لا، احنا كده نسيبها 10 دقايق، بعد ما نقطعها 10 دقايق بالظبط. تيجي كده هتجيبي المردانة بتاعتك او النشابة، وتفرد الرغيف كده كويس اهو كده، زي ما كده، زي ما شايفه كده، وتنفضيه من الدقيق وتحطيه كده ايه تحت قماشة. نجيب طاسة تكون سخنة، تحطيه كده الرغيف، وتسمي الله. بصي كده، حتة شوية يمين وشوية فوق وشوية تحت كده، دقيقتين بالظبط تلقيه رفع معاكي. بصي كده رفع. اول ما يرفع معاك تروح مديها دوسه كده خفيفه، على مش تدوسي كده، لا، دوسه خفيفه، على عكس الناحيه اللي هي تكون فيها ما نفختش معاكي لسه. هيرفع معاك الناحيه التانية، هيتنفخ كل مظبوط، هيبقى معاكي. تاني نركز تاني، انا عملت كده كذا اكتر من رغيف واكتر من شكل عشان ناخد بالنا ازاي العيش بيطلع معانا. بصي كده، هتقلبيه على طول. تمام، اول ما ينفخ معاكي كده تدي دوسه خفيفه. كل كده ان شاء الله يطلع معاكي مظبوط. امشي بس على الخطوات صح، وانت ان شاء الله العيش هيطلع معاكي مظبوط من اول مره. تمام، بصي كده، خدتي بالك انت، انا الرغيف ده كان حمر معايا فما قدرتش نطول عليه، فطلعته كده نص نافخ ونص لسه، خفت عليه لا يتحرق. تمام، بصي انا حطيت الصينيه كده عشان اوريكي ان هو يمشي في اي حاجه، صينيه، طاسه، اي حاجه كده، العيش كده هيبقى معاكي مظبوط وهيطلع معاكي تمام التمام. بصي كده، شوفي في الطاسه في الصينيه ده هيبقى معانا شكله ازاي. اهم حاجه تقلبي فيه قدام ما يحمر معاكي كده، عشان ياخد معاكي الحراره من فوق والحراره من تحت، فيطلع البخار كده مظبوط، هيبقى معاكي، هينفخ معاكي في النص، يبقى العيش كده مفرغ كده وجميل. اهم حاجه يا جماعه نركز في الخطوات دي، لان هي بتفرق جدا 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 في العيش بالذات. بس كده كان نفخ معاك العيش.
رغيف كده بسم الله ما شاء الله، شكل الرغيف هو بيتنفخ كده حاجة تفرح القلب، تحس ان كده مجهودك ما راحش على الفاضي كده. تمام. ادي العيش بصي كده كان نفخه ازاي، بسم الله ما شاء الله تبارك الله. بس كده. وده كان العيش بتاعنا اللي هو الشامي بأسهل طريقة. كده كنت قليت البانيه، كده هتيجي نعمل سندوتشات مع بعض. ادي البانيه ادي العيش، بس هنفتحه لك هنوريك العيش طالع ازاي مظبوط معانا. شايفه كده؟ بصي الرغيف بسم الله ما شاء الله، مفيش رغيف ما جبش كده ولا اتنفخ كده، كله من بسم الله ما شاء الله اتنفخوا كده وبقى مفرغين من جوه. ادي البطاطس زي ما شفتيها كده ماسكه نفسها كده، تحسيش ان دي بطاطس، لا ده كده حاجه زي النجتس بالظبط بتاعت الاطفال. اوعى يعني حد يقول ان بطاطس دي، لا لا، الجمال ده ما يتقالش عليه بطاطس، دي حاجات كده فوق الخيال، حاجه كده بسم الله ما شاء الله جميله جدا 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 جدا. جربيها كده وعلى ضمانتي. العيش كمان بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، الله اكبر، جميل جدا جدا، هيمشي معاك في اي حاجه زي ما قلنا، وسهل كده، مش متعب، لا جميل جدا كده وسهل وخفيف، في اي وقت ممكن تعمل كميه. اللي انا عملته ده كده تقريبا كده نص كيلو دقيق، رمى معانا بسم الله ما شاء الله كميه حلوه من العيش. احلى سندوتشات كده جميله جدا، وخلي دايما بيتك عمران بالخير وانت تعمل الحاجه بايدك في البيت. وزي ما عارفين مع بعض احنا شعارنا هنا مع بعض في القناه، اعمليها ما تشتريهاش. ان شاء الله كل حاجه هنعملها لكم مع بعض باسهل طريقه، وهتطلع معاكي مظبوطه ان شاء الله من اول مره. وما تنسوش تدعموني في نهايه الفيديو كده بلايك وشير وسبسكرايب للقناه. ويا ريت لو انت بتتابعيني من مكان تقولي انت بتتابعيني من فين، والاكل عجبتك ولا لا، وتجربوها ان شاء الله، وتكتبوا لي في التعليقات ان هي عجبتك ولا لا، وايه اللي لو حاجه ما فهمتهاش يا ريت تقوليها لي وانا هرد عليك في اقرب فيديو ان شاء الله. وان شاء الله نشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله، مع السلامه.